السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وبألف خير يا رب، وان شاء الله يا رب يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال يا رب يا رب يا رب في هذا رمضان. ان شاء الله ربي يتقبل منا الدعاء والصلاة والقيام ويبارك لنا في اعمارنا وفي اولادنا وفي ارزاقنا يا رب للجميع. المهم كما كتشوفوا الطاولة المتواضعة كما عودتكم كل مرة. هادو الترموات شريتهم، دوك نهضر لكم عليهم، جابوهم جديد راهم tendance، donc عجبوني شريتهم، دوك نهضر لكم عليهم بعد. كما كنتم تشوفوا هنايا وجدت كل شيء، حضرت لكم كل شيء. La table، dernière table تاع رمضان ان شاء الله، شاركتها معكم بعض الافكار، حاجة خفيفة سهلة. بدلت الصالون، بدلت، درت بزاف صوالح، غادي نشاركهم معكم وجيت نطلع عليكم en même temps، نطلع عليكم ونهضر معكم ونقول لكم كل عام وانتم بخير، وان شاء الله يتعاد علينا كل عام ان شاء الله اعوام العيد يا ربي يا ربي، ويكون خير وبركة لينا ولاولادنا ان شاء الله. المهم كما راكم تشوفوا هذا ال décor، décor simple، ما بغيتوش حاجة وصوالح اللي كانوا عندي زدت حاجات هكا، mais الاكثرية كانوا déjà عندي. انا واحدة من الناس اللي تستحفظ على صوالحها، نشري حاجة خطره ما نشريهاش لبدا، الا خسرت صح ولا ما خسرتش. donc هنايا رجعت درت واحد هادو درتهم بالبوراك، ماشي البوراك، بالورق تاع القلاش، عمرتهم بال dinde وال crevettes وال fromage. وهادو فاني درتهم pareil، des mini، عمرتهم فاني نفس، بقات لي الحشوه قلت نعمرها على هلا، وعمرت عمرتهم ووجدتهم، درتهم دخلتهم للكوشه juste يحمروا وخرجتهم، ما يطولوش في الكوشة. المهم رجعت ومن بعد رجعت درت الزيتون من اخر يوم تاع رمضان، قلت ندير الزيتون ودرت دجاجه لولادي اخر يوم تاع رمضان. المهم كما قلت لكم، واحد ما يليقش ي gaspiller في رمضان، اللي عندك كوليه، ما ديريش الزايد وما تزيريش على روحك. تعرفي تاكلي هاد، يعني تعرفي قياسك، ميزانك هو عينك هي ميزانك. donc واحد اللي يوالف يقتصد، voilà، كون vraiment طيبي وتقيسي، والعيشه راهي غالية، راهي غير تزيد تغلى، donc واحد ماذا به يقتصد. المهم الحمد لله انا ما ضيعت حتى حاجة وما بحرت حاجة. المهم انا رجعت ندير السلطة، راني غزرب بزرب بزرب بزرب، انا جريت الفيديو باه ما نطولش عليكم، ندير لكم حاجة خفيفة وتستفادوا منها. المهم كما راكم تشوفوا وجدت، درت السلطة، درت يعني حضرت pas mal de choses، يعني درت لهم طاولة، surtout هنا في فرنسا، parce que هنايا في ولادنا من كابرين هنا في فرنسا شايفين la Noël، شايفين ال Pâques تاع، عندنا بزاف مناسبات هنا في فرنسا. donc على هذيك حاولت كيما يقول لك ندير ما خير منهم. حنا فاني عندنا ديننا وعندنا اسلامنا وعندنا la religion تاعنا، وعندنا حنا فاني نديرو هادو صوالح تاعنا ماشي تاعهم، يعني نحاولوا نفهموهم بطريقة ايجابية وشابه اللي يقتنعوا بها باللي حنا فاني عندنا الدين تاعنا ونديرو ونشرو الكادوات ونشرو اللي صام نفرحوه، واللي خطرتو الاولى فاني صام فاني نفرحوه، وهي رايحة كيما هكا. المهم شوفوا هنا درت الطابله تاعي وجدتها، درت toujours قلت لكم ال blanc doré، c'était le dernier jour. هذا ال service table اللي كنت شريته هنا، شريته در خطره رمضان، عجبني وخرج علامة ما شاء الله. المهم قلت لكم درت الطابله سقمتها، رجعت للصالون. قلت لكم كنت قلعت هذوك les coussins تاع رمضان كريم، كنت شريت هادو les coussins وشريت ال tapis بدلته، جبت كحل، donc ماهوش كحل كحل، رايح لل gris. قلت نبدل هكا تغيير، بدلت les coussins، بدلت ال tapis، سبيريت، نقيت. واللي عندها دراري والله العظيم نقيت، قعدت هكا نخزر حله فمي، كل شي رونو، كل شي رونو. قلت معليش، الفرحة فرحه الدراري، خليهم يفرحوا، خليهم معليش نعاودوا نصنعوا منهم موراهم. ما تزقوش على ولادكم، surtout نهار الفرحة تاع العيد، donc خلوهم يديروا شي يبغوا في دارهم. المهم كما راكم تشوفوا رجعت كل شيء، سقمت كل شيء. وعطوني رايكم في الديكور اللي صنعتو، est-ce que عجبكم ما عجبكمش. قلعت ال tapis، قلت لكم قتلت عمري وانا نقي، رجعت كل حاجة في بلاصتها. ولادي عجبهم هذاك الضوا وعجبهم les ballons وبداو يسقروا منا maman c'est joli، maman c'est joli. قلت لهم حنا فاني عندنا la fête، وحنا فاني نديرو ونفرحوا ونخرجوا ونلبسوا ونشرو. هيا وقلت لهم صمتوا، وواحد يبارك لهم في صيامهم وفي صلاتهم. لا بغات ما يعرفش يصلي ولدك ويجي بحذاك ال tapis ولا يجي يطلع معاك، ما ترديهش، خليه وفرحي به. شوفوا هادو هما الترموات اللي قلت لكم، القهوة والشاي. ما صوتش في ال blanc doré، صوت غير noir وال doré. Franchement j'ai essayé، والله يشدوا الحمان، يشدوا الحمان. Franchement c'est top top، ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله تبارك الرحمن. يعني الا صدتوهم، انا شريتهم vraiment pas cher pas cher pas cher. كندير promotion نهار تاع العيد، شريتهم mardi من ال marché وعجبوني والله. ما شاء الله. قلت لكم خرجوا لي، سيتهم البارح خرجوا لي ما شاء الله. هنايا الطاولة قلت لكم هادو المملحات اللي صنعتهم، ديكوريت لهم الطابله، درت لهم كاع اللي كانت في قلبهم حطيتها لهم. الخبز كيما عودتكم كل مره، يعني راكم déjà مولفيني في الطياب تاعي. اش نقول لكم، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. عجبتكم الافكار تاع اليوم، الحطه تاع اليوم عجبتكم. راني ما نقول لك الجري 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 الجري، راني من قلت لكم اللي عندها الاولاد عمرها ما تريح وعمرها ما تبقى لها الدار مرتبه. المهم انا نقول لكم الصراحه، انا داري انا نسقمها يا ولدي، والله عمري ما كنت ضد ولا contre ولادي ولا نقول كيفاه ولا يجي عندي ضيف عادي. دار الاولاد هذه هي، بالعكس نفرح. المهم خلوا ولادكم يديروا الشا يبغوه، surtout اللي عندها الاولاد وما عندهاش، كاين البنات كاين الاولاد، باكا ما نجيش حيادي يقول لك جاية مع البنات ومش جاية ضد الاولاد. المهم ان شاء الله يا ربي يكون طاولة اليوم عجبتكم، تعيدوا وتزيدوا، كل عام وانتم بخير، تعيدوا وتزيدوا، والعقوبة لكل عام بصحتكم ووليداتكم، صحتكم surtout الصحة الصحة، ركزوا لي على الصحة. نتلاقاو في فيديوهات ان شاء الله مور العيد الا كتب ربي كنا من الحيين. ما تنسونيش بصالح الدعاء، واعطوني حمسوني باه نزيد ندير لكم des vidéos شابين. على بالي بلي اليوم الهضرة عيانه، mais معليش، في الفيديوهات الجاية ان شاء الله. سلام حبيباتي، نحبكم في الله.